ورا ما تتعلم تسوي خطة بإيدك وتضبط الخطة اللي تعجبك على راحتك وباختيارك، بعد ما راح تدوخ بالخطط ولا تحتار ولا تروح للعالم وتقول لهم اريد خطة مرتدات، اريد خطة استحواذ، اريد خطة كرات طويلة. لا لا، بعد ها هي انت تسوي شكو خطة موجودة ببالك، بس ها يعني الخطط موجودة باللعبة وبأندية اللعبة، مو خطط محذوفة. بالبداية رابط تحميل التطبيق اللي راح نستعمله بهذا الفيديو راح تلقوه بالرابط اللي بال bio، يعني قبل ما تكمل هذا الفيديو روح انضم هناك وحمل التطبيق وتعال كمل الشرح وياي خطوة بخطوة. شوف هسه انا مثلا اريد خطة الاول على ال division، هاي خطة 4-2-2-2، شلون اجيبها واعرف هي بيا نادي؟ شغلة بسيطة، ادخل على التطبيق وادوس على مدير قاعدة البيانات وراح يطلع لنا مربع هيج وتيشيرت جوه. هسه احنا نريد 4-2-2-2، شو نسوي؟ نخلي التيشيرت بمكان المراكز الخطة اللي نريدها مثل ما تشوف قدامك بالفيديو. هسه كملنا التيشيرت والمراكز، هسه نضغط على كلمة بحث الجوه، مثل ما تشوف طلع لنا 1000 نادي بخطة 4-2-2-2. النادي اللي طلع لنا اسمه مثل هذا النادي وراح نحصل الخطة بكل سهولة.